فوالا عاودت بديت تسجيل هنايا. غير باش نوريكم رانا في النيفو 250. انا ب 25000 بيي. تكون باساجي. شوف كيتبان لك لا مونتان. رانا فوق التيبي. تيبي جايبين الهند والعشين وبلاد معمره بالجبال كيما هكا. ما نظنش عندهم اون سيرفاس اللي ينجمو يبنوا فيها ستاد تاع فوتبال. كاع البلاد كيما هكا. دونك راك تشوف الجبال دايما يبقاو قراب كيما هكا. غادي فوالا كابين هذه هي على بالكم بها. هذه لا كابين ياك. نورمالمون تقدر نسجل دي فيو ونروح لهم بسهوله، لكن ما على باليش علاه ما مشيت مشاولي لي فيو. دونك غادي نولو للكوكبيت تاعنا. فوالا راك تشوف غادي نبداو نهودو هنايا و في الهبطه هادي نهودو. ومن بعد عندنا الليميت راك تشوف هنايا 17000 بيي كالك شويه راه مخلطه هنايا. هذا تاني لك تشوف فيه سي ان ديفو تاع اكسبلين. كل ما عنده العالم مقسم على دي ريجيون. ما يشارجيش في لا ميموار تاع الاورديناتور كاع لي ريجيون في ضربه. يشارجي غير لا ريجيون اللي تكون فيها. من بعد كي تقدم يشارجي لا ريجيون الجايه. كل ما يشارجي ريجيون يشارجي الميتيو تاعها معها. دونك دي فوا اش غيصرا تشوف لا ريجيون دابور افيشات عاد من بعد ما تافيش لا ميتيو. دونك دي فوا تبلك بالغيام يروحوا يعاودوا يجوا تقدر كيما هكا في اكسبلين. دونك بور لو مومون ما عندنا ما نديرو باش تشوفوا القضيه كي غادي تصرا. غادي هنايا نبداو لا ديسونت تاعنا ومن بعد ندورو اغوش. الا قلي نهبط لا فيتاس هنايا باش من ندورو اغوش ما نروحش حتى لهنا وندور. راك فاهم؟ الا قلي نحاول باش نقعد في اطار زعما ريزونابل. هنايا هادي انترسبسيون تاع اي ال اس ياك راك تشوف. والانترسبسيون تاع ال اس رانا جايين لها في اونغل ماشي زعما ماشي زاويه زعما اللي تساعدنا بزاف. زعما هي انا كان ماذا بيا نجي هكا ولا نجي هكا ولا حتى هاد النقطه هذه اللي يسموها دي ام هذه كانت تساعدني. حتى هاد النقطه دي ام هذه اللي نشوف فيها هنايا تساعدني غايه. سمح لي تشوف نولي الخريطه باش نشوف واحد الحاجه. هذه الخريطه تاع لابروش تاعي ياك. الفور هذا اللي لاس هذا ينحكم مع 17560 بي. جاني الضحك لخاطرش عمري ما نشوف دي فالور هكا عاليين بزاف. 17560 بي باش تحكم الجلايد تاع اللي لاس راك تشوف هي حاجه عاليه بزاف. زيد خاصني نشوف لي غوت داريفي. عندهم من غوت داريفي هنايا. شوف هذا زيدونغ. هذا هو دي ام اللي نشوفو فيه. هذا هو دي ام 23630 بي. هذه تنجم تكون معاونه. هذه تنجم تكون حاجه مليحه. لا خاطرش هنايا مانيش فرحان بزاف بلونغ اللي عندي هنايا. راك تشوف هاد لا ديستانس. هالمسافه هي 20 مايل. هالمسافه 20 مايل من لهنا فايت 20 مايل. نقول لك السؤال اللي نطرحه على روحي هل ترى نكمل كيما هكا ولا نروح لدي ام ياك. نحل هنايا نروح لدي ام وندور من دي ام ونجي. راك فاهم؟ بصح ما نظنش غادي نواصل كيما هكا. خاطرش دي ام بعيد بزاف. راك تشوف دي ام عندك حتى لهاد النقطه اللي كسا دي 25 عندك 15 مايل نوتيك. تبان لي شويه بعيده باش نروح
باش نحل كيما هكا. شويه لي كارت ما عجبونيش تاع هذا المطار، ما عجبونيش بزاف تاع هذا المطار. النقط اللي جايين في لا روت داريفي والنقط اللي جايين في لا كارت دابروش ماشي سوا كيما نقولوا حنايا، ماشي سوا بزاف. هذا لا دي اف راح لدي ام، هذا ينعت لي دي ام وقلنا دي ام نروحولاش، غادي نخلوهم ورانا. نعطيكم مثلا مشكله عندي هنايا تستغل تشوف كي تجي تشوف لا كارت داريفي. عندي مثلا هذا دي 25 اليكسا ياك، دي 25 اليكسا. لا كارت دابروش تاعي لا 27 ار اي ال اس. رحنا شويه ناخذ شويه جاي على برا. صاي بديت شويه نفهم النقره. سما غادي ندورو نشوف دي 25 اليكسا، بعد ندورو على دروات 298 نروحو لهذا دي 20 اليكسا، بعد نعاودو ندورو على غوش. صاي شويه بيزار، راك فاهم، فيها كليت نتهف، راك فاهم كليت ما تجيش. راك تشوف نحاول نقولها لك هنايا، سي كو من تجي تشوف هنا لا سوري تجي هنا، انا كنت متخيل بلي تجي هنا نيشان، راك فاهم، بصح هي ما تجيش نيشان، بروبابلون كاين الجبال عاليين هنايا. تجي هنا تجي موازي، تجي باراليل لا بيست، ماشي ما تجيش فلاكس على بيست، تجي باراليل بصح جاي يبدا عليه فيغ لو سود فيغ الجنوب، راك تشوف. دونك تجي هنا ومن بعد دور دوات باش تقدر بلاكس. فاهم العقليه؟ سي صح. تما لي ضربني الحيط، ضربني الحيط، بديت نفهم. يعني نقول لكم كاين نقول لكم كي نخمم ما درتهاش هذه 20 خطره، بعد نجي نديرها لكم. دي فوا ندير دي فول في بلايص اللي عمري ما رحت لهم ولا نكتشفهم اون ميم طون. بون هنا عندي راني تشوف كلشي راه داخل في 40، راك تشوف هنايا 40 الخط تاع 40 كلشي راه داخل في 40. دونك هنايا غادي ندير 40 فوالا، بدا الدعوه شويه تبان. دونك غادي نهودو 17000، غادي نقبضوا ليا لاس في 17560. هادي كاع باش تدخل لي في راسي، بصح هذه هي راه مكتوبه هنايا. لا ميتيو شويه ما تساعدش، ما على باليش كي غادي نبداو في لا ديسونت. ميتار تاع هاد البلاصه تاع دخا هادي تاع زد يو ال اس ما صدتش دي ميتار مليح. السيت اللي مولف نستعملها باش نصيب لي ميتار فيه هما لي زوبسيرفاسيون ميتيو ياك، ما عندوش زد يو ال اس. صد سيت واحد اخر وما نعرفت، راك فاهم، صد سيت واحد اخر ديت لي زانفورماسيون منه ونتمنى بلي يكونوا كوريكت. نوريكم لي زانفورماسيون اللي دخلتهم. اسمح لي بشي هنايا. هايلا الريح ما كانش كاع تقريبا. تمبيراتور 13 كيو ان اش 1012. فوالا بهذا ما كان ماشي ما على باليش هاد لي زانفورماسيون كوريكت ولا لا، غادي نشوفوا لا يكونوا كوريكت. ندخل في 20 لا 20 ما نشوف والو. 20 هو هذا، لو كندير 20 في ليشيل هنايا راك تشوف كلشي يجي برا، كلشي يخرج على برا. هنايا لا ديسونت قربت، غادي نوجد هنايا نهود ل 17000 او ما درت والو، مشي انايا هذا 17000 قلنا شحال 17000 شحال 17560 سما نديرها 17500. زعماك هي في لافياسيون لي زالتيتود دائما دير تزيد فوقهم ياك، كي دير لا روندي تاعك ديرهم من الفوق، بصح معليش انا هضرش عنده كونترانت ما غاديش يهود تحتها. فوالا كتب لي ديكسيرات تمت مع دركت ما وريتهالكمش كاع. دونك ميم نديرها تحتها سي با بروبليم، لاخاطش ما غاديش يهود. راك تشوف هنايا عنده كونترانت ما غاديش يهود تحت
الارتفاع. راك تشوف شرح كاتب لي هنايا راه موجود ما شرح الالتيتود تاعي اللي نعطيها له هنا. لو كان رايح الالتيتود اللي نعطيها له هنا، لو كان راح كتب لي ما نعرف نبغيش نلحس اكسبليت اوبن اوكي. هذاك من اللي قلعنا عن المشكله تاع لاغ كومبريمي هذه ما خصنيش غادي نروح نرقب عليها، ما عادش نضيع وقت كبير معها، ما خصنيش نتكلم في جبل لخاطرش راني لاهي في هذه المشكله تاع صحه ماله. بس هادو نعاود نقلعه قلع ما بغاش. تو فورد كابين نشوف هذا تاع اللي قالك اكسبليد حلاها ولا على طفا كان فولت، كان كاتب فولت طفا وما نعرفت لا ما طفا والو. اكسبليد اوبن هذه هنا يعطيك المشكله ويعطيك الحل تاعها. قال لي اكسبليد اوبن. دوك الاكسبليد هذا اسمح لي في حاجه، راني في ديسونت ماشي اوبن ديسونت. تقدر دير اوبن ديسونت في جبل كيما كاينش بك على بالك. غادي هنا يبدا اوتوماتيكمون ينقص لا فيتاس. راك تشوف غادي يروح اون مود ابروش منه هو نروحو مود دراغ. كي يقول لك مود دراغ معناتها خصو شويه ايغوفرا فوالا. راك تشوف هنايا كي نروح في بيرفورمانس غادي اكتيفي اوتوماتيكمون نورمالمون فاز ابروش. جيسبر كو اكتيفيها واكتيفيها اللي عليه هو 250 برك. غادي يدور لي يعني شايفها غادي يدور لي اكتيفيها وحدي. راني شايفها غادي يدير لي واحد الفيراج تاع كلاب راك فاهم. مش عاجبني الحال هنا كاع. بانت لي ديسكونتينيتي هنايا والله اعلم. اسمح لي تشوف مش عاجبني هاد العفسه هادي سي 27 ار نشوف انت ندير ديريكت ليها سي 27 ار. مش عاجبني لو فات اللي عنده ديسكونتينيتي. دير ديريكتومون سي 27 ار هكا يدور يروح لها. لا فيتاس راه تهود شعرنا عندنا لا فيتاس دروك راه تهود. سي بيان جبال وراه راني منوي على بالكم. راني منوي دونك 18500 هي لا كونترانت سي 27 ار. راك تشوف الا نفوتو فوق 18540 بي هو غادي يروح لها سبا بروبليم. هو على بالو بها راك تشوف راه على بالو بلي كاينين كونترانت دالتيتود هنايا ومن بعد يهود 17560 وهنايا نتمنى نقدر ليا لاس تاعي. راك تشوف درتو اون ابروش راحنا جرين دوت. اوكي راك تشوف هنايا راح الالتيتود كونترانت هي سي اس تي. دونك غادي يحبس في التيتود كونترانت ندخل لي زايروفران تاعي فوالا. دونك شوف راك تشوف راه مكتوبه ماجونطا هنا لا كولور. هايله لا فالي لا فالي تاع راك تشوف بين الجبال هنايا. دونك رانا في التيتود كونترانت هنايا سي اس تي وغادي موراها نعاودو نبداو لا ديسونت تاعنا. غادي نديرها اون مود ابروش هكا كي يقدر اللوكلايزر يتبعه.
La distance on a 20 نوت. اوه منوي على بالك. راهي نوي راهي نوي. هذاك هاد لي زايروبور دي فوا تبغي ديرهم بلا فيزيبيليتي كاع هاكا كاع ما تقلقش. اوكي قبضه راك تشوف. ها ولا قبضه. ها ولا قبضه. نعطيه ان كروند فولي هاكا باش نقص شويه لا فيتاس. فوالا ان كروند فولي يا سيدي، ونقارو حتى يجي بلان ديسونت. انا غادي يهبلنا هذا على بالك. كيو ان اش في دخا هادي شعال. هاول اولا في اللي قبضه كان فيه صح، راه يتبع فيه توميو اباك في اللي قبضه كان ديجا في بلان ديسونت سمعت تم عطاه. اوكي رانا 1400 بي باش نقبضو اللوكالايزر اسيدي باش نتبعوه. طلع فيتاس راه شويه طالعه. الريح راه عندنا اون فونت اغيير على هادي رانا شويه مغبونين. مي يكون عندك الريح في العايق وتتبع اليالاس يدق لك ان طو ديسونس تاع حبال باش تلصق فيه. بون انا نقصو لا فيتاس دونك شي غادي ندير ايروفران. وين راح الاخر تاعي ميتار تاعي زاد يالاس شا قلنا 1012 لا بريسيون كي اف هذا كيو ان اش 1012. فوالا رانا نهودو راك تشوف رانا 1100. altimeter setting. هاني مريقلي altimeter setting. شو درت له؟ تعيط عليك هالمرة؟ اوكي نزيد شوية فولي. راك تشوف الغيام يروح ويجي شوية كرهة هادي في اكسبلين. ونتمنى وي 4 سينجل نزيد ان دوزيام بيلوت اوتوماتيك. نتمنى باللي على كل حال نتمنى باللي 1400 بي باش نلصقو في هاد اليالاس. نزيدها كروند فولي. سبيد بريك صح زعما يقول لي بلاك ناسي سبيد بريك. دخلهم صح سيدي. ها دخلتهم. نزيدو لي فولي. كي نلحقو ديما خرجت تران داتيريساج. فوالا تران داتيريساج يهود. هذا هو تران داتيريساج. هنا تشوفه خضرين هما لا يهود. فوالا كي يخرجوا كاع يبانوا لك هنايا وراها لا كارت تاع وراها لا ماني فاهم والو. خرجتو دخلتو بايغور ولا حاجه كيما هكا. دركت على البوطونه ميك نوري واحد الصوالح. دركت على بايغور على البوطونه و دخلته فاهم. فوالا خارج تران داتريساج. فريناج ميديوم. زيد شتا كاين تانيك فريناج ميديوم. اوكي راديو التيمتر لايف فلاب ستري. اوكي شبقى لنا هنايا ايروفران راهم كاينين. لي فولي باقي لهم اونكور. هو غادي لا فيتاس اللي رايح يروح لها هو هي العيالة غادي يروح لها تحت 1000 بي. هي هادي نوريهاكم بيرفورمانس. غادي يروح لا فيتاس ابروش تاع 127 ثقيل فريمون بزاف.
دونك غادي دوك شويه هكا كي نحكو 1500 بي ولا خرج لي فولي. شوف لي فولي راهم هنايا راهم 3 غادي نخرجهم كومبلي وتكمل القصه تما. غيقول لي كابين تشيك. كابين تشيك عندي بوطون هنايا تاع كابين تشيك. فوالا كابين تشيك راه يقول لي بقات لي حاجه فلابس فول. اوكي من على 30 سكوند نديرو فلابس فول وتكمل القصه تاع البريباراسيون تاع الاتريساج. رانا نهودو ريزونابل، رانا 900 بي بار مينوت. جو بريفير هادي. مازلنا قابلين بلان ديسونت تاعنا. الريح شا يقول عندنا ليجي فونت اريير تاع سين راه ينقص من الساعه. دونك بالك عندهم الصح في الميتيو تاعهم من قال لك لو فون كالم، قال لك لو فون ما كاين والو تقريبا. بون زيدو لي فولي نبغي من الحق. راك تشوف عندنا فول ماتنا. هيا لا فول خرجت فول هنايا كومبلي. نبغي من الحق 1000 بي صال نكون كلشي واجد. تخان داتريساج خارج لي فولي كومبلي. لا تشيك ليست كملت. زيرو فران كاينين. تخان داتريساج مهود. الفريناج ريغلي. كلشي كلشي كلشي. فوالا هكا نلهاو غير في لابروش تاعنا. بون لا بيست هادي وراها. toute descente 800 pieds. C'est une vallée جايبين لي مونتان راك تشوف وبين الجبال وتتعمر بالميديتي كيما هكا. اوكي 27 رايت هي رانا نحلها. 27 رايت والكاب تاعنا رانا تقريبا 27 270. دونك حتى لهاد الدرجه كلشي راه يبان غايه. 500 بي مازلنا قابلين كلشي. هو راك تشوف لا فيتيس تاعو هو 127. خليه يحطها جو بونس. غنديرو كاتيجوري 3. خليه يحطها. ماشي شوف لا بيست حتى الان ماشي شوف لا بيست. غادي نخليه يحطها. انت ما تقدرش تحط وانت ما تشوفش لا بيست. ما تقدرش هو ينجم بصح انت ما تنجمش كانسان. فوالا خليه يحطها. 50 40 30 20 10 retard فوالا فريناج اوتوماتيك. شوف لا فيتيس راه تنقص. هو هكذا بلاكس دو بيست ما ندير والو. داير بشويه عليه. ردها بشويه. نردها غير بشويه. فوالا بيلوت اوتوماتيك ديكلونشا دروك. راك عندك هاد العلام. لي فران راهم حامين. راك تشوف باركينغ بريكس هوت. قلع بريك فان هنايا. فوالا وهالقصة هادي تاع البليد هذاك تاع لا كومبريمي تاع لي موتور غادي ما على باليش غادي يصرا. غادي تباني وصاي هذا ما كان. دونك كي نجو لهنا هنايا تاكسي. احنا حطينا باش نوريكم. حطينا في هاد لابيس في الاتجاه. لي انستالاسيون راهم هنايا. شوف دونك غادي نخرجو اغوش باش نعرفو نخرجو. ندخل لي فولي. ندخل لي زيرو فران. شبا وراه المطار هذا اساسا. راه كم يدور هذيك. صاي شفت حاجة. بون جماعة جو بونس ما غاديش نكثر عليكم. غادي نحبسو هنايا. غادي بشويه نديه لايروبور ونحبس لي موتور صاي. فوالا تهلاو في روحكم. ليلة سعيدة. ميرسي اللي تبعتوا معايا هاد الفول. راكم تشوفوا صراو مشاكل صغار بصح السيميلاتور يزيدهم من عنده تاني راك فاهم. صافي بارتي لا في تاع الصح تاع
صرا مشاكل صغار هكا تنجم تسيميلي مشاكل كبار مثلا بان موتور انسوندي ولا طيق تسيميليه نديروه كاش نهار. بس المشاكل الصغار كيما هكا يخلقهم هو روحو. فوالا ما نعرف كي غندير باش نحل هذا المأزق اللي راني فيه هنايا. جيسبر كي نعاود نقلع السيميلاتور لا بروشين فوا نصيب هالمشكله حبست. ان توكا هلا في روحكم. ها راهم لي زافيون راك تشوف هما لي انستالاسيون تاع ليغوبور غادي يخرجوا على غوش. هي لا تور دو كونترول تيرمينال راك تشوف دي زافيون راهم تماك. دي زافيون تاع بروبابلمون تصيب هنايا عامة غادي تصيبها اير تشاينا ولا حاجة كيما هكا ولا رانا في لاشين راك تشوف. ورانا نيفو رانا نيفو 120 راك تشوف ندورو في مطار رانا نيفو 120. كاي طلع هاد لايغوبور عالي بزاف ياك من اعلى لي زيروبور في العالم. دونك في الديكولاج يغبنك شويه من ندير لي موتور تحس بلي ما عندهمش بويسونس كبيره بزاف يبقاو ينهجو شويه ويليق لك فريمون تخدم باش ديكولي. يليق لك تاكل لا بيست باش يديكولي. ديكوليت منها خطره فريمون راح تقريبا كاع لا بيست. دونك يكون لايغوبور يكون الطياره معمره بزاف خاصه راك رايح بعيد. كنت رايح منا وقيلا مش عاقل تل دبي ولا نص الفول الطياره معمره. دونك راك فاهم. اما عندنا دي زافيون شينوا هنايا هادو شكون تشاينا ساوثرن وهادو غاري هنا صاير بلي سباين بلاس شيوان ولا ما راح تاع شيوان هذاك. جو بونس البروغرام تاعي من يجي من غاري في بلاصه يروحوا يخلوا لي زعما بريوريتير زعما مول الشيره فاهم. غاري هنا قدام تيرمينال ياك غاري قدام تيرمينال حبسوا هنايا فوالا فخامه حبسوا لي موتور فوالا طفاوش لي انسترومون باسكو لابي مازال تشعلق فاهم. فوالا هذا هو الفول تاعنا. و نديرلكم كاش نهار ديكولاج من هذا المطار باش تشوفوا الدعوه كي دايره. طلعوا في روحكم بسلامه.